مش دار التحدي. رسالة لحسين خوجل، وجيتك يا حسين وانا من طفل بشاقة، وقولك يمين قول النفاق وشلاقة، الارض معجاج ما تمشي في شقاقة، والمطر مصبيب تشوفها من براقة، وسطك الحكومة شان تبرد لينا، إيه والحكومة ما تملي يوم عينينا، أكمان إحنا مخشوشين فوق البلاي ومشينا، زي كمين نطاه بيكرعينا، وشايفين التصوت جاد على الجرايد كوتا، وتتمطق رخيص العمة والسكروتة، الحر الدروع ما أظن تقيف لي صوت، أفك الطريق والله بنشوتة شوتا، ونضمك يمين فوق الخداع قاليه، الدرب انوكر ما شق من عاليه، طارح لك سؤال عايز الإجابة تجيه، انت مع المواطن والله بتخدر فيه، أصل الشباب لو خدت العديل فوق راسه كان مارك أسد قسما من اقطع راسه، شيل فيه الحكم باكر بنقلع ساسه، نديه الوطن ونحرق صفر طباسه، وعهدا يا بلد عهدا يا بلد بكرة بنلف الجوطة، والجرح الجبين نربط عليه الفوطة، هيا صلحنا الانكسر وبقت الخلق مبسوطة، يا دين الوطن مشت حكومة شروطة، واشهد يا زمان اشهد يا زمان اشهد عليه وجعتنا، واكتب بالعريض مين اللي ضاق حالتنا، وقت الحكومة زي الكلاب نهشتنا، شين فايدة رئيس لو ما بحل عوجتنا، يا رئيس احسن تعدل الشينا، ودايرين البديل من محنتك ملينا، أما قارين جامعات من المعيشة قرينا، والمنصب كبير لكن زول يضينا، الشعب يا حسين ما بتغنعوا بالمرة، والعيش بحصى أسألني ما بتضر، من صوت الجبال لو قرأوا ما قرأ، والرقب الصعاب في مسنة قالوا انطرة، إن قلت العسكري تلقاه عايش زور، وفي وشك على الغصم بلف وبدور، الله الكريم لو بشف المستور كل البلد تلقاه زي فجور، يا جرح الزمان جوانا سايف فجة، أو انبح في الكبد سيبنا النمش بالعرجة، وقت الخداع دق الخيام انقجة، ده الخل حسين بيوهم الحكم حجة، وانقطع البلد خلاها تخرب ساي، يا هالحكومة سخنت بالياي، كما الدنيا انتهت من عدم الفكر والرأي، سودان مهيرة املوه ناس تشفاي، وجيتك يا حسين من نظم ما تتضارب، الحوت يا جبان في المويه ما بجاره، صاحب العقل دايما حلول وبصاره، والقصب من كتر راس ماله قالوا شراره، ونظمك يمين نظم البذور المده، اخجل يا حسين لابس مغامك شده، ان وقع الحكم والله الخداع انحد، والله العظيم بكره بتكب الشرده، وبتلوك في الحديث بيتلوك في الحديث كأن ما بنوعالك، قصبا يا جبان بكرة بدنا نشوف حالك، غناطك خداش فيها غير امثالك، نظمك يمين حاسبين نفس نعالك، اصبروا يا شباب اصبروا يا شباب، بكرة الامور تنحل وينفرج الوضع بكرة، وبلدنا يبقى مظلة، اصبروا يا شباب بكرة الأمور تنحل وينفرج الوضع، وبلدنا يبقى مظلة، عهدا يا بلد حالفين عديل، اسم الله بندوس الجبان بكرة الحكم،
بنزلة والحارك حشانة ومري من فشفاش قول الرئيس راي الشباب ما ماش والله العظيم لو جيتنا بالرشاش في حب البلد عادي بنخش نعاش وبفخر يا زمن وقت انتمائي سوداني وانا من ملك في الدنيا زول حقاني غرقان في الشموخ والعزة تب مالياني حب الوطن جوا الضلوع هزاني غرقان في الشموخ والعزة تب مالياني حب الوطن جوا الضلوع هزاني حب الوطن جوا الضلوع هزاني مصدار التحدي رسالة لحسين خوجلي محمد سليمان والضرفاي.